السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی۔ یہ جو عمل میں آج آپ کو بتانے لگا ہوں، دم ریکارڈ کر کے تلاوت کر کے آپ کی خدمت میں پیش کرنے لگا ہوں، یہ انتہائی قیمتی ہے ان لوگوں کے لیے جن کو کوئی سزا ہونے والی ہے یا کسی کیس میں پھنسا دیے گئے ہیں یا ناحق ان کے ساتھ کوئی ایسا قتل کا معاملہ بن گیا ہے کہ ان کو سزائے موت ہو سکتی ہے، یا کوئی ایسا کچھ سخت قسم کا جرم سرزد ہو گیا ہے جو انجانے میں ہوا ہے، ان کی کوئی نیت خراب نہیں تھی، تو اس سے بچنے کے لیے، سزا ختم کروانے کے لیے کہ ان کو سزا نہ ہو، یہ عمل نہایت مجرب ہے اور یہ پوری توجہ سے کریں۔ 5 وقت نماز پڑھیں اور اس کو آپ روٹین میں کرتے رہیں۔ 40 دن تک آپ نے اس عمل کو مسلسل کرنا ہے، انشاءاللہ اللہ کی ذات مہربانی فرما دے گی۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ يومئذ يتبعون الداعي لا عوج له وخشعت الأصوات للرحمن فلا تسمع إلا همسا يومئذ لا تنفع الشفاعة إلا من أذن له الرحمن ورضي له قولا وعنت الوجوه للحي القيوم وقد خاب من حمل ظلما يومئذ يتبعون الداعي لا عوج له وخشعت الأصوات للرحمن فلا تسمع إلا همسا يومئذ لا تنفع الشفاعة إلا من أذن له الرحمن ورضي له قولا وعنت الوجوه للحي القيوم وقد خاب من حمل ظلما يومئذ يتبعون الداعي لا عوج له وخشعت الأصوات للرحمن فلا تسمع إلا همسا يومئذ لا تنفع الشفاعة إلا من أذن له الرحمن ورضي له قولا وعنت الوجوه للحي القيوم وقد خاب من حمل ظلما يومئذ يتبعون الداعي لا عوج له وخشعت الأصوات للرحمن فلا تسمع إلا همسا يومئذ لا تنفع الشفاعة إلا من أذن له الرحمن ورضي له قولا وعنت الوجوه للحي القيوم وقد خاب من حمل ظلما يومئذ يتبعون الداعي لا عوج له وخشعت الأصوات للرحمن فلا تسمع إلا همسا يومئذ لا تنفع الشفاعة إلا من أذن له الرحمن ورضي له قولا وعنت الوجوه للحي القيوم وقد خاب من حمل ظلما يومئذ يتبعون الداعي لا عوج له وخشعت الأصوات للرحمن فلا تسمع إلا همسا يومئذ لا تنفع الشفاعة إلا من أذن له الرحمن ورضي له قولا وعنت الوجوه للحي القيوم وقد خاب من حمل ظلما يومئذ يتبعون الداعي لا عوج له وخشعت الأصوات للرحمن فلا تسمع إلا همسا يومئذ لا تنفع الشفاعة إلا من أذن له الرحمن ورضي له قولا وعنت الوجوه للحي القيوم وقد خاب من حمل ظلما۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ فسیکفیکہم اللہ وہو السمیع العلیم۔ صم بکم عمی فہم لا یرجعون، صم بکم عمی فہم لا یعقلون، صم بکم عمی فہم لا یفقہون، صم بکم عمی فہم لا یمکرون، صم بکم عمی فہم لا ینطقون، صم بکم عمی فہم لا یتکلمون، صم بکم عمی فہم لا یبصرون۔ فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم۔ صم بكم عمي فهم لا يرجعون، صم بكم عمي فهم لا يعقلون، صم بكم عمي فهم لا يفقهون، صم بكم عمي فهم لا يمكرون، صم بكم عمي فهم لا ينطقون، صم بكم عمي فهم لا يتكلمون، صم بكم عمي فهم لا يبصرون۔ فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم۔ صم بكم عمي فهم لا يرجعون، صم بكم عمي فهم لا يعقلون، صم بكم عمي فهم لا يفقهون، صم بكم عمي فهم لا يمكرون، صم بكم عمي فهم لا ينطقون، صم بكم عمي فهم لا يتكلمون، صم بكم عمي فهم لا يبصرون۔
فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم. صم بكم عمي فهم لا يرجعون. صم بكم عمي فهم لا يعقلون. صم بكم عمي فهم لا يفقهون. صم بكم عمي فهم لا يمكرون. صم بكم عمي فهم لا ينطقون. صم بكم عمي فهم لا يتكلمون. صم بكم عمي فهم لا يبصرون. فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم. صم بكم عمي فهم لا يرجعون. صم بكم عمي فهم لا يعقلون. صم بكم عمي فهم لا يفقهون. صم بكم عمي فهم لا يمكرون. صم بكم عمي فهم لا ينطقون. صم بكم عمي فهم لا يتكلمون. صم بكم عمي فهم لا يبصرون. فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم. صم بكم عمي فهم لا يرجعون. صم بكم عمي فهم لا يعقلون. صم بكم عمي فهم لا يفقهون. صم بكم عمي فهم لا يمكرون. صم بكم عمي فهم لا ينطقون. صم بكم عمي فهم لا يتكلمون. صم بكم عمي فهم لا يبصرون. فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم. بحق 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 بحق. صم بكم عمي فهم لا يرجعون. صم بكم عمي فهم لا يعقلون. صم بكم عمي فهم لا يفقهون. صم بكم عمي فهم لا يمكرون. صم بكم عمي فهم لا ينطقون. صم بكم عمي فهم لا يتكلمون. صم بكم عمي فهم لا يبصرون. بخفي لطف الله بلطيف صنع الله بجميل ستر الله دخلت في كنف الله وتشفقت برسول الله صلى الله عليه وسلم بدوام ملك الله بلا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. هيا أهيل إهياش أهيش حجبت نفسي بحجاب الله ومنعتها بآيات الله وبالآيات البينات بحق من يحيي العظام وهي رميم. جبرائيل عن يميني وميكائيل عن يساري وإسرافيل من خلفي وسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم أمامي وعصا موسى عليه السلام بيدي فمن رآني هابني وخاتم سليمان عليه السلام على لساني فمن تكلمت وترجهت إليه قضى حاجتي ونور يوسف عليه السلام على وجهي فمن رآني يحبني والله محيط بي وهو المستعان على أعدائي. لا إله إلا الله الكبير المتعال ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الرحمة وكاشف الغمة وعلى آله وأصحابه وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.